مصائب الزمن في بلد يسخر بالكفاءات. اليوم نشوفوا ال leadership نلقاو فيه الولاءات. هذا مرفوض. هذه الارض هذه ما عادش تقبل المحسوبيه. هذه الارض اللي كونت اجيال وتعلمت واظهرت كفاءاتها، تحب في كل بقعة، في كل خدمه، الاكفأ مش الاقرب.